هاهم ربعة غالطين. السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في بازار سجا. toujours دايما مع السلعة جديدة، toujours خوتي جديد اللي يدخل نحط لكم عليه فيديو. مرحبا بكم في البازار سجا، en face الجامع الكبير في مونيا، في حي مونيا. bon خوتي نبداو على بركة الله، نوريكم les modèles اللي دخلوا جدد. كاين هذا الموديل خفيف كراب جديد ب les couleurs تاعو، فيه deux couleurs ب les tailles L XL double XL. كاين deuxième motif هذا ب les couleurs تاعو bien sûr، هذا style قبيل les couleurs تاعو. كاين deux motifs اختلفوا في الصدر، موديل ما شاء الله les couleurs تاعو ثاني باين، الحزام في النص. موديل داير بزاف، les couleurs تاعو خاوتينا. مرحبا بكم في بازار سجا، دايما مع السلعة جديدة سومة ما شاء الله. les prix رانا دايرين raisonnable maximum. Troisième motif، troisième motif جاي décoté plastique مع حزام، موديل باهي فيه des couleurs ثاني، des couleurs باهي ثاني ما شاء الله bien sûr. ال couleur تاعو يجي croisé. صيفي tissu خفيف كراب خفيف خلاص، صيافي باهي بزاف. نروحو الموديل هذا جديد جبناه لكم spécial للعريس، هذا الموديل للعريس. les couleurs تاعو فيه les tailles، راه فيه XL double XL 3 XL، la taille الكبيرة متوفر 3 XL. موديل باهي ب les couleurs. كاين deuxième motif تاعو، هذا في ال deuxième motif تاعو، موديل باهي ما شاء الله bien sûr ب les couleurs. هذا الموديل فيه deux couleurs، هذه طرزه بالدار فيها deux couleurs. كاين deuxième motif تاعو فيه les couleurs. جاي décoté mauve simple، طرزه في الصدر في اللور. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. ب les tailles L XL double XL. ننتقلو للموديل الاخر خلاص. موديل هذا ثاني كي من هذا ال motif شباب بزاف ثاني، نفس كالعادة خاوتي مع les couleurs les motifs، كل يوم كاين جديد ان شاء الله. مرحبا بكم في بازار سجا. Bon خاوتي الناس اللي راهي تسقسي على البلاصة وين exact، بازار سجا راه en face المسجد الكبير، en face ليه بازار سجا. مرحبا بكم خاوتي، دايما رانا في الخدمة. اي حاجة اي واحد يحب يستفسر على اي حاجة partager نا في ال page، commenter اي حاجة يحتاج، رانا هنا في الخدمة. مرحبا بكم، سلام.